السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا ان شاء الله يا ربي بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الحرشه معمره بهاد الحشوه هادي. ها هي هادي، عندي هنايا صدر ديال الدجاج، ها هو هذا واحد شوية، وعندي هنايا البصله، البصله ها هي هادي، وعندي الفلفله، الدجاج، البصله، الفلفله. ان شاء الله باش غادي نصاوبهم. العطريه عندي هنايا تحميره والبزار والكمون وشوية الزعتر وشوية د الملحة والهريسه. ها هي دي. نقلب هادشي في المقله ان شاء الله. الدجاج العطريه هي دي، الزيتون ما عنديش، مع كاين البرد وكطيح الشتا ما مشيتش ما خرجتش نجيبو. والزيت نشحرها بالزيت، وغندير لها لا شحمه لا والو، شوية ديال الهريسه، غير شوية على حسب ما تكونش حارة. نخلي الحشوه ديالي طيب وندوز معكم نصاوب الحرشه ان شاء الله. بعد ما طابت ليا الحشوه ديالي كتبرد، ها هي دي السميده. عندي هنايا نص كيلو ديال السميده ديال الحرشه، ها هي دي. غادي نزيد عليها واحد الخماره ديال الحلوة، خمارة حمراء هكا، ونزيد عليها الملحة، نزيد واحد شوية ديال الخميره ديال الدار، غير واحد شوية، ها هي. والزيت نبسبسها بالزيت، بسم الله. راه درت الملحة خوتي. ندخلها الزيت مزيان. مازال ان شاء الله ندير معكم، نشارك معكم حتى ديال البلبوله ديال الشعير معمره وديال الذرة، البلبوله ديال الذرة ان شاء الله. نكب عليها الماء، نجيبها جارية. هانتوما راه جارية، غنخليها دابا تشرب شوية، على ما تشرب ونرجع معكم نقرصها ان شاء الله. المهم المقله ديالي يعني درت لها الزبدة والسميده، هي هادي. دابا غنقسم هذا الخليط هذا، ها هو دا، غنقسم النص، غنديرو تحت ونعمر. ديروا قد. الحشوه ديالي بردات. وهي دي نوزع شوية ديال الحشوه. ها هي دي عمرت هاد الحرشه ديالي، هي دي عامرة. هادي فرشت لها سلوفان وانا نقرصها باش نهزها بهاد ميكا هادي ديال السلوفان. كندير شنو ديالها وكنحاول ندير قدها الخلطة ديالها. نقطعها مزيان. ونحاولوا دابا نكرسوها مزيان، نقدو لها الجناب ديالها، عاد نحيدو لها هاد الميكا هادي. وغنديرها الطيب. طيب ان شاء الله نرجع معكم. نشوف مازال واحد شوية، ما تقلبوها حتى تبقى تحرك لكم، اللي بقى تدوروها هكا تبقى تدور في المقله، تتعرفوا هذيك الساعة راه طابت من التحت، عاد ديك الساعة تقلبوها ان شاء الله. المهم دابا غنقلبها في هذا الماي هذا. هاني قلبتها خوتي في الماء الرماي. طيب دابا نرجع معكم ان شاء الله. كنبداو ندوروها هكا حتى كطيب على الجهة الاخرى. الحرشه ديالي هي طابت. دابا نقلبها. الحرشه ديالي هي ديال الناس ها وجدات، وتبارك الله عليكم راه كتعرفوا كلشي طيبوا تبارك الله، راه حادقات كلشي كتعرفوا ديروه، غير هي الطريقة اللي كل واحد والطريقة ديالو، كاين اللي كيعمرها بالكفته، كاين اللي كيعمرها باللحم، كاين اللي كل واحد باش كيعمرها. المهم الحرشه ديالي هي déjà هي دي. دابا العواشر هادو اللي جايين تبقاو تنوعوا شوية، خطره حريشات معمرين، خطره مخمرات، خطره كل مرة واش. المهم ديال الحرشه ديالي هي دي، نتمنى تجربوها وتعجبكم، وما تبخلوش عليا ب les abonnés اللي ما داروش، اللي كان جديد، و les likes، وشكرا وبالصحه والراحة. غنقطعها ونوري لكم كيفاش جات من الداخل. المهم. المشاهدات ديالي الحرشه ديالي كيفاش جات، كتجي زوينة ديال الكسكروط، ديال سخونة. والمهم الصحة والراحة وبسلامه عليكم وشكرا.